بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيباتي الغاليات، وش راكم؟ متتبعات تاوعي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا البنات، جيت اليوم نطلع لكم طلة خفيفة puisque كنت مقريبيا البنات، مريضه ما قدرتش درت له المونتاج اليوم برك puisque ما قدرتش نهضر. جبت لكم موديل برك هذا البنات، درت لكم الخطرة اللي فاتت بيجاما، جبت لكم بيجاما في ال bleu roi. الخطرة اللي فاتت درت لكم في الفيديو اللي فات درت لكم في ال vert. هذه نفس الخدمة البنات، نهزوا الكتف تاع الزبونه نتاعنا نهبطوا ب 20 سنتيم البنات ونديروا la taille تاعنا والبنات الدورة تاع الابط نتاعنا على حسب دوره الصدر تاع الزبونه نتاعكم، وتقسموا على اثنين وديروا هذيك القصة تاع la pince. voilà هذا السروال فصلته، اللي بغات تفرج تفصيله تفرج في الفيديو اللي فات، راهي في ال vert بيجاما. هذه نفسها شافتها زبونه، هي غيرت غير اللون والرشمه voilà، بصح نفس التفصيله، نفس les manches، نفس فيها sautage، فيها لاستيك، نفس الموديل اللي فات، هو غير رشمه مختلفة. البنات انا درت هذا الرشمه، خيرت هذا الرشمه، خيرتها الزبونه نتاعي، نقولها تلبسيها بالصحة والهنا. voilà شوفوا البنات، درتها في l'argenté، ال bleu roi في l'argenté. انا حكمت سجفت كيما موالفه، حطيت حليت الرقبة، رقبة هذه مخنوقه لازم فيها واحد الحلة لازم تحليها البنات، خدمت لها ليها وحده ولبنتها وحده. voilà هاي ثاني لبنتها البنات، نفس الرشمه نفس الخدمة في كلش البنات. voilà البنات كيما راكم تشوفوا في الرشمه. voilà راني نوريكم كيفاه راح نخدمها. voilà دوكا نروحوا البنات للتسجاف، نسجف الرقبة تاعي الامام والخلف والبات، نديها ونقفل الكتاف ونديها الحديد تاعي نخدم لها la colle، ندير نقفل السجاف تاعي ب la colle باش يجيني ساهل في الخدمة في الخياطة كي نعود نقفل لهذيك الدورة نتاع السجاف. voilà حبيباتي، وكنقص انا بالطرف ونحط تحت السجاف تاعي ونحدد بالحديد باش يلصق لي، puisque هذه اللصقه تمشي تلصق بالحديد. كامل رانا نعرفوها، يسميوها la colle تاع الكفة تاع الخياطات، يعرفوها البنات même بلا خياطة يعرفوها كامل. عفوا، درك البنات كيما راكم تشوفوا فيا راني نلصق بشوية. voilà نروحوا البنات غير بشوية نلصق، نحط بالطرف تحت السجاف ونروح معاها غير بشوية باش نخدمها. دوك البنات انا بعد ما كملتها لصقت les manches تاوعي في الكتاف، لصقتهم كيما ما نوري لكم دائما البنات. قلت لكم اللي حبت تفرج الموديل بالتفاصيل تروح الفيديو اللي فات، انا جيت نطلع لكم ونوريكم الموديل فقط البنات. voilà شوفوا درك راني درت ال sautage كيما راكم تشوفوا فيا، نلصق في ال sautage تحت الكفة بعد اللي درت الكفة تاع الذرعين. voilà هكا البنات هاني درت ال sautage، ومن بعد نروح ندير زوج كفات، ندير زوج عفوا تاع لاستيك، دوره تاع لاستيك في les manches. voilà انا قصيت ال sautage تاعي، شوفوا خدمتو هكا البنات، جا روعه في الخدمة. البنات ديما تخدمي بالحديد تاعك، ما تنسايش حاجة اللي تخدميها surtout جهة الخياطة، حاجة اللي تخدميها خدمي لها حدديها البنات باش تجي الخدمة تاعك فين. يعني نخلي انا البنات 3 صباع تاعي ولا 3 سنتيم اللي حبيتي، المسافة اللي حبيتيها انتيا. دوك نحكم لاستيك تاعي، نجبد لاستيك تاعي ونخدم، نحكم هذيك الطريق تاعي ما نعوج لها هاك لا هاك باش تجيني الخدمة فينا كيما راكم تشوفوا فيها الخدمة البنات. voilà ها يد تجبد ويد تعدل باش تجي la finition، باش يجي الخدمة تجيكم فينيا. نقطع لاستيك تاعي ونعاود نرجع نخدم الطريق الثانية. voilà شوفوا هاي الطريق الاولى خرجت ما شاء الله مجبوده مليحة. نزيد الطريقة الثانية، الطريقة الثانية نخلي 0.5 ولا 1 سنتيم كيما حبيتي، تحكمي ديري point d'arrêt تاعك اعاده الخياطة. مثلا نهضر لكم بالعربية الفصحى ونهضر لكم بالدارجة تاعنا باش اللي ما تفهمش العربية الفصحى تفهم الدارجة تاعنا كامل، ما كامل رانا نعرفوا بعضانا كيف نهضروا. voilà اللغة الجزائرية معروفة. voilà شوفي من بعد تخدمي تكفي كيما نقولوا حنايا، تخدمي وديري point d'arrêt تاعك اعاده الخياطة باش تجيك la finition فينيا. voilà حبيبتي دوك كيما راكي تشوفي كيف خدمتها. دوكا حبيبتي نروح directement. نخيطها. نقفل la manche تاعي، شوف كيف خرجت، نقفل la manche تاعي ونقفل بيجاما تاعي ونروح directement البنات مع الحديد. الحديد دائما شوفوا البنات انا نقوي la vapeur تاعي، surtout جهة الخياطة البنات، جهة الكفة، جهة منا les côtés تاعي. شوفوا جهة الخياطة دائما البنات، شوفوا la vapeur كيفاه طالعه، ديما نكثر la vapeur باش تموت هذيك الخياطة ما تجيش واقفة، puisque البنات الخياطة دائما تجي كي تعودي تخيطي تجي شوية كشغل هكا، بصح كي تحدديها تجي ميته. voilà حبيباتي، بعد ما كملتها جيت عندكم نوري لكم كيفاه خرجت البيجاما تاعي. لبسها المانكا ولبست هذاك السخاب البنات باش تشوفوها كيفاه جات باهيه، جات ما شاء الله، جات باهيه كيما راكم تشوفوا. انا خدمت لها هذوك les broches اللي هابطين في جهة الوردات، كانت واحد les fleurs قلت لكم درت لها هاد les broches هذو مخدومين راهم يتباعوا فيهم les strass حبيباتي. ومن بعد كملتها ونروحوا كيما راكم تشوفوا خرجت ما شاء الله. درك حبيباتي نروح لتاع بنتها كيف خرجت. هاي تاع بنتها خرجت ثاني تحفة البنات، شوفوا نفس الخدمة نفس كلش البنات اللي خدمتها لبنتها حبيباتي. شوفي انا نقول لكم دركا ما عليا غير لكم في امان الله وفي فيديو جديد وموديل جديد.